السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم مصطفى. طبعا اكيد تفاجأت العب ماينكرافت. طبعا العبها ماينكرافت، بس بعدني مبتدئ بيها، مو كلش قوي، يعني اعرف بس الاساسيات مالتها، ما اعرف باقي الشغلات والفيكات. طبعا مو هنا موضوعنا. اول شي احب اشكركم على دعمكم الي، واشكركم يعني وصلت 1000 متابع او 1000 مشترك، اكيد بفضلكم، وبفضلكم استمريت، يعني لايكاتكم والتشجيع مالتكم، رغم هو يعني عدد قليل بس يعني حلو بالنسبة لأسبوعين، بداية حلوة. أشكركم يعني والله أحبكم يعني على هذا التفاعل الحلو بالقناة، رغم أنه مونتاجي زبالة، لأن أسوي مونتاج بالموبايل، حتى لابتوب ما عندي. إن شاء الله يعني بالفترة القادمة أجيب لابتوب وتشوفون المونتاج الزين. Okay، فأكو شغلة أحب تساعدوني بيها، وهي يعني اسم القناة ما عاجبني نهائيا، ما عاجبني. يعني أتمنى تعطون اقتراحاتكم، يعني فد أسماء حلو، أكيد يعني مصطفى وفد وياها شي، أو أي اسم حلو يكون، وأكون شاكر لكم. طبعا شنو رأيكم بهذا ال skin مالتي؟ طبعا مو مالتي، هو مال أيوب، بس حلو. هي هاي الشغلة اللي حبيت أقولها. وطبعا مسوي لكم هدية giveaway ل1000 مشترك، يعني هدية بسيطة، هي كارت جوجل بلاي $25. هاي شنو؟ شكرا ألف. بعد هنا أنا حرف التاء راح أصعد أسويها هسه. خلي هاي هيج، هاي هيج، ناخذ هذا نصعد. حلو، بس نقطتين. Okay هسه حلو. فلش هذا. Okay، الشروط اللي يعني شلون تدخل المسابقة، هو اذا ما مشترك عندي اشترك وسوي like لهذا المقطع، واكتب اي شي عجبك بالتعليقات، وانا راح اسوي قرعة وانزلها باكر. باكر اسوي القرعة، يعني قرعة يعني اسويها عادلة، يعني مو انا بكيفي. برنامج يعني يحدد اسامي عشوائية، هو راح يحدد اسم الفائز. طبعا اذا ما فزت لا تضوج، راح اسوي مسابقات جاية. هسه خلينا نفجر هذا TNT. يعني بس اكتب بالتعليق، اكتب اي شيء، اكتب تم، اكتب تعليق فارغ، اي شيء. انا راح اخذ الاسماء كلهن واسوي القرعة، وباكر انزل النتائج. هسه خلينا نسوي هاي، نجر لها، خلي هذا لا ينقطع الاتصال مال redstone. خليها، شوف هاي الحركة، راح افجر هاي كلها. اشتغل، شوف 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 شوف، الله الله الله. يعني بس سوي like لهذا المقطع وتعليق، اي تعليق من يمك، وانا راح اخذ الاسماء واسويها. اتمنى عجبكم الفيديو، ولا هو فيديو هيجي كلاوات. اتمنى عجبك الفيديو، سوي like. كان وياكم مصطفى، مع السلامة.